هي الشباكيه ساليتها. رطبه ما شاء الله، ها هي ودخلها الطياب ودخلها العسل. المهم ها هي البنات اللي داروا ال commande هاني مجهزاها لهم ان شاء الله. في هذا الاسبوع غادي نصيفط مرة واحدة، نمشي لل poste باش ما نبقاش غادية جاية على ال poste، غادي مرة واحدة غادي نصيفط لكم. والبنات اللي هنا في يوتيوبري راهم عارفين الدار يجيو ياخذوا الغراض ديالهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.